أسوأ إحساس ماشي كي يخونك شخص ما، أسوأ إحساس كي تكتشف باللي كنت غلط في تقديرك، كنت تشوف في حاجة كاع ما كاش منها، كنت داير في راسك أوهام هو كاع ما يشبش لهذيك الحاجة اللي كنت دايرها في راسك. كنت ساذج، واه كنت ساذج، هذيك نور. ثقة ماشي حاجة نعطوها، ثقة حاجة تتبنى. ثقة لازم هو يكون قدها ويكون يستاهلها، يعني الثقة ماشي حاجة نمدوها، وإنما الشخص الآخر لازم يستاهلها. مع الوقت، مع المواقف، مع التجارب، اللي يبقى معاك في وقت الشدة هو اللي يستاهل، وغادي يكونوا ناس قلال بزاف باش ما تنصدمش. واسمعني مليح، كن مليح بصح ما تكونش ساذج، وثق بصح بعقل، وما تعطيش قلبك كامل الواحد ما شرفتش معاه الحياة. في الأخير ماشي لازم كل واحد يفهمك ويبغيك، ماشي لازم كل واحد تقربه منك. تعلم تختار قبل ما تندم.